عندنا si possible كان عندك الوقت الخطرة الجايه، عندنا واحد les hangars اللي قلت لك عليهم سيد الرئيس، هذوك اللي داهم في 87 اللي jusqu'à maintenant ما استغلهمش كاع. قال لك vérifier تاعنا. vérifier مع ال domaine. vérifier تاعنا، قال لكم. هذا داها privé، هذا داها privé. واش هو داها على اساس باش يدير فماك يستغلوا استثمار، ومن اللي داها ما استغل فيها والو. حنا ماذا بينا هذاك معليش يعاود. اللي قال لك بلي داها في اطار الاستثمار؟ هذاك. كيفاش داها؟ ب les enchères ولا؟ لا لا، l'OPG. إيه، هاو l'OPG ماشي استثمار. l'OPG. تاع l'OPG. les hangars كبار، كان فما l'usine تاع بكري تاع. حسنا بالعقل، حسنا بالعقل. هذا تقول الاستثمار تاع l'OPG ماشي استثمار، معناها بلي راه كاري عليهم. اذا كان راه كاري نشوفوا، donc راك متحقق. راني متحقق. علاش تقول لي املاك الدولة؟ علاش تقول لي املاك الدولة؟ عنده عقد مسيو الوالي. عنده عقد. جيبوا لي. عنده عقد. جيب. هاو جاب لي dossier تاعو، راه عندي في. جيب لي هو، جيب لي الاخر اللي كنا نهضروا عليه من قبل. OK، ماشي مشكل. هيا صحة، ربي يعاونك. هيا. هيا سلامه، صح. ربي يعاونكم.